بسم الله الرحمن الرحيم. زرياب هذا مغني كان كيغني، ومن سار على طريقه كان سببا في سقوط بلاد الأندلس. وكأن داك الشيء كيدور دار الفلك دورته، وحنا عندنا مغنيين مغنيات راقصين راقصات كياخذوا أموال بدون حق. هي دي خصها تصرف لمواليها والحقوق توصل لمواليها الفقراء والمحتاجين. طالعين هادو كيغنيو غير كانوا يستغلوا الوقت، الصوت ديالهم والوقت ديالهم، يعني في قراءة القرآن أو الإنشاد الديني، ابتهالات، أو تعليم الناس العلم الصالح، أو أنه يدير شي تجارة أو شي حاجة. ولكن سبحان الله، هاد المفسدين هادو كيكون الجهاد. شوف دابا فلسطين، دابا الناس اللي كيمشيو يجاهدوا في سبيل الله واش غاديين كيغنيو، واش غاديين كيرقصوا، ولا كيبداو يديروا داكشي الصباغات السرطانية والأزياء الفاضحة. هادوك اللي لابسين الأزياء الفاضحة والصباغات السرطانية واللي دايرين الفحشاء والفواحش ما ظهر منها وما بطن والمناكير، واخدين أموال بدون حق، ويخص تصرف في المكان المناسب.